فات جيتي شغل I was a success story as a CEO of يعني une startup اللي تعمل في الدومين تاع AI. وهذا العام راح جو vais présenter une session comme la première femme algérienne, africaine et arabe à avoir le titre تاع Microsoft Regional Director. تركي معنا وفاء بن تركي اللي عندها اللقب تاع المديره الاقليميه تاع مايكروسوفت في الجزائر، وكذلك راهي CEO تاع مؤسسه ناشئه تاع الترجمه مع الذكاء. تعرفوا كل شيء على وفاء باسكو عندها بزاف القاب، بزاف الله يبارك سكسسفول وومن، وصافي بليزير نستضيفها عبر مباشر سيليكون فالي قناه تاعنا في اليوتيوب. الناس اللي ما داروش لايك وما عرفوش بمباشر سيليكون فالي في اليوتيوب، ماذا بكم تشوفوا في القناه تاعنا في اليوتيوب وديروا لنا لايك وشاركوا هذا الفيديو باسكو حتعرفوا كل شيء على الاستاذه تاعنا وفاء بن تركي اللي هي عندها لقب تاع المديره الاقليميه لمايكروسوفت في الجزائر، وكذلك هي صاحبه مؤسسه للترجمه مع الذكاء الاصطناعي. نشوفكم بعد قليل في مباشر سيليكون فالي مع الاستاذه وفاء بن تركي. سلام. السلام عليكم. عندنا كما قلنا لكم عندنا وفاء معنا بن تركي، الاستاذه وفاء بن تركي معنا عبر مباشر سيليكون فالي. استضيفناها باسكو الناس الكامله في الجزائر نتكلموا عليها على قصه النجاح تاع وفاء، وحبينا نعرفوا بيان سور حبينا نعرفوا عبر مباشر سيليكون فالي القناه تاعنا على اليوتيوب، حبينا نعرفوا كلش ديتاي، وعلى بالي بزاف نساء جزائريات اللي متحمسات كيما وفاء حبوا يعرفوا سر النجاح اللي هو العمل بيان سور، بس حبوا يعرفوا كذلك شكون هي وفاء بن تركي. اولا انا يعني مولوده في بولوغين في العاصمه في الجزائر، لكن الوالد تاعي مولود في سيدي عقبه بسكره، فانا يعني مولوده في الجزائر العاصمه، لكن اصل تاع العائله تاعي هي من سيدي عقبه من بسكره. تحيه للناس بسكره. اولا مدير اقليمي في شركه مايكروسوفت هو لقب تمنحه مايكروسوفت، شركة مايكروسوفت العالمية سنويا تقوم باختيار أفضل 100 من 100 إلى 160 اختصاصي في المعلوماتية لمايكروسوفت، تعتبرهم باللي هم الأفضل في العالم. يعني الحمد لله يعني هذا العام توفقت أنه مايكروسوفت وضعتني على هذه القائمة، ويعني الشيء الرائع انه اولا هي اول مرأة عربية، يعني اول اختصاصي في المعلوماتية في الجزائر يكون في القائمة هذه، اول مرأة عربية واول مرأة افريقية تكون على القائمة هذه. الحمد لله يعني راني نمثل دو كونتينون. قريت كمبيوتر ساينس، قريت انفورميشن سيستمز في جامعة هواري بومدين للعلوم والتكنولوجيا، وبعد ما كملت قرايتي في باب زوار يعني عملت يعني في دون بليزيور انتربريز بما فيهم جامعة هواري بومدين، وين كنت مسؤول شبكة المعلوماتية في كلية الفيزياء. وبعدها من باب زوار من جامعة هواري بومدين انتقلت إلى شركة هالي بيرتون الأمريكية، أين شغلت منصب مكلف بتطوير البرمجيات. ومن شركة هالي بيرتون انتقلت إلى محافظة سامية اللاجئين مكتب الأمم المتحدة في الجزائر، أين شغلت منصب مدير الاي تي مانجر، يعني مكلف بدائرة المعلوماتية بالنسبة لمكتب الجزائر. وبعدها اشتغلت كذلك انتقلت إلى شركة وطنية وين شغلت مدير دائرة المعلوماتية. وبعد يعني بعد اون كارير تقريبا تاع 10 سنوات شفت باللي شغل كيفاش يقولوا الاشياء الاداريه راهي تاخذني تبعد فيا على المجال تاعي، قررت انه نوقف شويه لا كارير تاعي ونكمل الدراسه تاعي. صادف انه في هذوك الايامات براتيكمون سيتي كيما يقولوا j'avais 24 heures pour décider de laisser tomber mon poste de chef de département informatique. كان معهد العالي العربي للترجمه، عمل اول دفعه في مجال تكنولوجيا الترجمه،
هذا الاختصاص هذا كان اولا هو كانت اول دفعه يعني. وثانيا حاجه ثانيه اللي كي خاطيكمون شويه بيزار سي ما كان عندي حتى معلومات عليه ابار بلي سي ان دومين عنده علاقه بالانتيليجنس ارتيفيسيال باسكو جافي كوم انفورماسيون يعني قبل ما نسجل فيه. مي كوم انا كي تخرجت من الجامعه شغل كنت حابه نكمل قرايتي بصح في الانتيليجنس ارتيفيسيال. دونك في هذاك الوقت كي تخرجت جي با يو لا شانس دو تيرميني مي زيتود. دونك كي جات لا بوسيبيليتي تاع دو مانسكرير في الانستيتو هذا باش ندير تكنولوجيا ترجمه براتيكمون جي با هيزيتي اون سكوند جي ليسي طومبي. وكان لازم سيتي شغل كان برنامج مكثف يعني لانه شغل المعهد هذا شغل متخصص ويجيبوا اساتذه زائرين. دونك تسمى فول سكيدول يعني كون فوزي 8 اور نقراو 8 اور بار جور. دونك لازم يفالي ديميسيوني من الخدمه تاعي. و بون جي با بو جي لي في كان لازم ندير ان شوا. بصح جي ديسيدي بلي سي جو دوا يعني قررت انه اذا لازم ندير ان شوا ونحبس العمل يفالي رونتابيليزي لو ديبلوم هذا. هي الفكره هذه قديمه ديجا. كي كنت نقرا ديجا كنت حابه ندير ماجستير في الانتيليجنس ارتيفيسيال. داكور. صافي هي اصلا سيتي كيلك شوز كي مو توني اكور. ومن بعد كي جا هاد الاخر شغل بون جي في اون بيتيت ريشيرش على الاختصاص. لقيت بلي اولا هو اختصاص نادر جدا في العالم ماشي برك اصلا في الجزائر. جو سوي بيونيير يعني كنت رائده في المجال هذاك. اول شخص اول باحث جزائري يتحصل على شهاده كيما هذه. على المستوى العالمي كما كنا نتكلموا مقبله ما تعرف انه في لو دومين تاع ناتشورال لانجويج بروسيسينغ سي ان دومين تري تري رار. يكون تشالنجينغ تاسك يعني كانت مهمه يعني بريسك امبوسيبل. مي كوم انا شغل كي درت كيما قلت لك كان عندي 24 ساعه باش نقرر اسكو جو دوا مانسكرير اي ليسي طومبي من الخدمه ولا جو نكمل الخدمه عادي يعني ان ترافاي. صافي قلت نو شغل قلت معليش جو معليش سا فولكو يعني اتس وورث ذا ايفورت يعني تستاهل انه نضحي بكارير سي جو دوا شغل يعني اتر بيونير دون ان دومين. بصح جو سافي بلي كاينه خدمه كبيره الماتوندي على مستوى البحث العلمي على مستوى لي كومبيتونس لينغويستيك على مستوى اون بليس دو سا الشيء يعني اللي كان فريمون صعيب بزاف سي كو جيتي لا سول ا ترافايي على هذا لو دومين هنا في الجزائر. دونك يعني ما كانش ميم با يعني الناس نروح نقول لهم دون لو كاوين صراك هكذا كيما حنا لي زانفورماتيسيان اون لابيتود اون دوموند كونساي بريسك اون افونتور يعني. بصح كوم الحاجه اللي مليحه يعني بدات تخليني فريمون عاونتني في هذا نسميها المغامره سي كو لا باسيون تاعي بور لو دومين هذا. لي زيتوديون لي انفورماتيسيان ولا كيلكو سوا لو باك جراوند تاعهم نقول لهم شغل ما لازمش يكون عندكم ديفيتين سبيريت يعني ما تدخلوش مع اصلا الانسان كي يدخل المعركه وهو منهزم ما يقدرش ينجح. بيان سور. vous avez un outil très important internet vous pouvez apprendre وكان شويه يعني mais vous allez arriver يعني avec un peu de patience en fait avec beaucoup de patience vous pouvez apprendre. لازم تكون عندكم لا كولتور تاع شغل تنميو المهارات تاعكم باسكو تيك ويب هي كاين اون بارتي دو بروغرام ديرها في سان فرانسيسكو اون بارتي ودرنا اون بارتي في باتيمون ومن بعد لا troisième partie en fait bâtiment on a reçu en fait j'ai reçu une bourse باش نشارك في Grace Hopper celebration تاع women in computer science. وبعدها
رحت لواشنطن. في لا سيمين هذيك تاع واشنطن نورمالمون في واشنطن زعما اوني on a été reçu le département d'État américain, on a été honoré ou l'akhir. On a fait une semaine très chargée. Le dernier jour, à quelques heures avant le départ, avant le retour à Algérie, une amie, une Algérienne qui travaillait في Oracle. Elle leur a parlé de moi. Parce qu'il y a une Algérienne qui a fait un stage chez Adobe. Elle est spécialiste, elle est pionnière dans le domaine de Natural Language Processing ou la machine learning en général, en particulier plutôt. Et bon, alors est-ce qu'il y a moyen de l'inviter? المقر تاع شركة أوراكل في واشنطن. بعد أنا قلت لها بون ما نقدرش باسكو بون سيتي فريمون اون اوكازيون مليحة بالنسبة لي بصح سيتي جوست افون لو فول. قلت لها ما نقدرش. صافي قالت لي on va te retenir pendant pas plus de 20 minutes. قلت لها si c'est pas plus de 20 minutes je viens. Donc رحت لشركة أوراكل ليكيب تاع Natural Language Processing s'est réunie. Ils m'ont vraiment bien reçu. Ils voulaient savoir, ils m'ont invité باش نتكلم en tant que chercheur en fait على les challenges in natural language processing وعلى بالهم بلي أنا عملت على English language as a combination of language. صافي قالوا لي شغل اعطينا your feedback. Donc on discutait هكذا, on parlait de les challenges اللي يقدروا يكونوا في مجال المعالجه الآلية للغات الطبيعيه, وكيفاش نقدروا يعني دي فوا كاين ان بروبليم. راك تعرف vous êtes informaticien كيما انا, كاين ان بروبليم quand on peut pas le résoudre on le contourne. نلقاو une solution alternative. Et donc c'est ce que je leur conseillais. كاين par exemple يقول لك يكون عندنا بروبليم كيما هكذا on له par exemple pourquoi vous faites pas ça. صافي يعني في هذاك الوقت انا ما كنتش نتكلم en tant que business woman, كنت نتكلم as a researcher ولا as a specialist على يعني هما كانوا يتكلموا معايا as an expert, بصح انا في هذاك الوقت ما كنتش نعتبر نفسي expert, يعني كنت نعتبر نفسي اختصاصيه وفقط, وبالتالي كنت نعطيو insights. نقولوا مثلا كي يكون عندكم مثلا في اللانجويج مثلا si on prend la combinaison de langue English into Arabic, مثلا كي يكون عندك هذا البروبليم vous faites ça au lieu de بعد شغل سكت هكذا شويه. بعد لو تيم ليد تاعهم قال لي vous installez pas pour votre compte et شغل نتيا vous prenez au moins une partie من المشاكل اللي كاين في natural language vous vous occupez parce que احنا on peut pas s'occuper de toutes les combinaisons de langue. قال لي شغل فيه pourquoi vous le faites pas vous-même. تقولوا je fais quoi. ما قال لي علاش نتيا ما تديريش, وعلاش انت ما ديريش شغل ستارت اب ولا شركه وتبداي تخدمي على هذا why don't you do it yourself. C'était vraiment هذاك هو لو مون فوالا c'était vraiment هذاك هو المقصد. قال لي puisque vous avez toutes les solutions do it yourself, why don't you do it yourself. صافي c'était vraiment هذاك هو لو مومون اللي قررت فيه انه كي ندخل الداير تما فريمون. لو كان ما رحتش لهذاك le rendez-vous, en fait des fois حاجه يعني بالك لو كان ما رحتش لهذاك le rendez-vous j'aurais pas osé penser à créer l'entreprise. Mais quand j'ai vu un expert me dire vous avez le background nécessaire, j'ai pris la décision quelques heures avant de prendre l'avion pour l'Algérie. Entreprise يعني مؤسسة ناشئة ou une start-up en général, une femme à la tête d'une start-up technologique qui m'appelle technology start-up. Ça c'est pas facile, c'était vraiment يعني les premiers temps كي كنت نقول وكي كنت نهضر على لا ستارت تاعي, alors là كي كنت نهضر على لو بيزنس موديل تاعي بلي راح ندير ان تروك في الانتيليجنس ارتيفيسيال. يعني كاين دي جون
كاريمون قالوا لي بلي هذا البروجي ني با انتريسون دو تو. هذه لا بروميير. كاين دي جون قالوا لي بلي tu es une personne qui rêve. Ou même يعني ou non seulement ça, ils ont essayé d'influencer يعني des gens اللي مثلا كيما m'inviter مثلا pour des conférences ولا يروحوا يقولوا لهم هذيك سي با لا بين باسكو فريمون تقول غير تحلم برك هذا ما كان. مي انا القناعه تاعي انه الحوايج الملاح كامل يبداو بحلم. بيان سور. بصح سي uniquement que j'ai lu quelque part, c'est uniquement les meilleurs qui arrivent au bout du chemin. C'est uniquement ou ceux qui arrivent au bout du chemin, c'est les gens qui بالك في الطريق كانوا كاينين des gens meilleurs على هذوك الناس. Mais c'est les gens qui arrivent au bout, c'est les gens qui ont su tenir. Ils ont cru plus le rêve تاعهم. C'est la première chose. هذه هي النصيحة الأولى اللي ننصحها الكامل ماشي برك في مجال المعلوماتية يعني نقول لهم باللي si vous avez un rêve ayez le courage de le défendre. J'ai passé le concours هذايا تاع les projets de recherche et il s'agissait de sélectionner les meilleurs les 5 ou les 6 meilleurs projets de recherche qui allaient représenter l'Algérie في واشنطن وفي جورجيا تاك يعني في اتلانتا في 2016 في 2016 et justement بهذاك le projet qui a été classé comme nul quelque part j'ai été la seule femme. En fait on est 2 femmes fondatrices mais malheureusement il fallait une seule personne qui représente la start-up et j'étais la seule femme de la délégation algérienne qui comptait 4 autres start-up يعني ماشي دائما quand on vous dit باللي حاجه اللي راكو ديروا فيها elle n'est pas intéressante peut-être essayer de la revoir peut-être بلي la personne هذيك عندها une partie يكون فيها عندها الحق في natural language processing عموما لكن في مجال بالنسبه للغه العربيه بصفه خاصه. يعني طبعا احنا اولا هي المشكله الاساسيه تاع السوفت وير المرتبطه باللانجويج. المشكله تاعها الاساسيه هو the lack of linguistic resources. داكور دونك يعني مثلا علاش مثلا خذ مثلا اليكسا ولا خذ اسمه تاع جوجل ولا اسمها هذيك كورتانا تاع البرودوي تاع مايكروسوفت فوكال ريكوجنيشن هي مجال فرعي من مجالات الذكاء الاصطناعي مكرسه لمعالجه اللغه بصح هو مكرس لفوكال ريكوجنيشن. فوكال ريكوجنيشن لي سيستم تاع الفوكال ريكوجنيشن كيفاش كومون يترافاي سي عندهم une base de données عندهم une base de données تاع des expressions qui ويديروهم شغل they train models انطلاقا من هاد لي باز دو دوني ومن بعد تولي اكثر من هادو سورتو دركا اون يوتيليزون لو ديب ليرنينغ لي سيستيم ils dépassent l'imagination تاعنا لي ريزولتا. علاش باسكو فيري يعني كاين فيري ديب ليرنينغ ماشي غير ديب ليرنينغ. سو المستوى تاع التعلم تاع الحاسوب يصبح انه قادر يتعرف على الصوت وبالعكس يعني يعمل شغل ان سيميلاريتي ويقدر بالك يتعرف على صوت واحد اخر كما مثلا على الصور يترين الموديل على صور معينه يولي يتعرف لك على اشياء اخرى. هو انا على لو ترادكتور اوتوماتيك ديجا اللي راح يكون بيانتو sur une plateforme online inchallah. On est en train de travailler sur l'interface graphique. كاين مشاريع بزاف مثلا كما تقول نتايا كاين مشاريع يعني qui ne demandent pas beaucoup de ressources. Voilà. يقدر يدموندي بروسيسينغ بصح هي المشكله كما قلت نتايا بالنسبه للاخرين لي زابليكاسيون اون جينيرال اللي متعلقه سبيسيالمون باللغه العربيه سي لو مونك دو اولا لو مونك دو ريسورس لينغويستيك كما مثلا في الترجمه ما عندناش بزاف في الترجمه لو بروبليم تاع لي تكست
لي تكست باراليل يعني لينغويستيك كوربورا. هذا من بين الاشياء اللي تلقاها موجوده في دوطخ كومبينيزون دو لونغ وماشي موجوده. بون مع دركا مع لي تروك تاع ماشين ليرنينغ سي شغل on peut résoudre ça. Mais مثلا on peut faire des applications. Mais مثلا ربما مثلا هذوما لي زابليكاسيون تاع فوكال ريكوغنيشن ولا نستعملوا الاسمو لينغويستيك ماشي شرط لازم يكونوا مثلا ماشي شرط لازم يكونوا دي اسمو ان usage individuel. مثلا un pompier il n'a pas le temps de taper sur son clavier. Il a besoin d'une interface, d'une application vocale. Allume la lumière, éteint la lumière, مثلا dire, mais je sais pas, mais il y a des domaines اللي la nature طبيعة العمل تاع هذاك الشخص elle fait que تكلم لازم تتكلم. il peut pas utiliser son clavier. بصح المشكلة ماشي في les applications مراد. المشكلة في اسكو هاد الناس ils sont capables d'investir ويديروا un projet مع une petite start-up اللي مثلا مازال ما يديروش فيها confiance ولا مازال ما je sais pas. Tu vois, le problème il n'est pas du tout sur le plan technique. يعني يعني je pense بلي عندنا le background nécessaire pour faire la preuve. On arrive à impressionner des géants la technologie en Silicon Valley. Donc je pense بلي عندنا le bagage nécessaire. J'espère que les reconnaissances internationales vont convaincre les gens اللي راهم هنايا باش je fais partie الان من un network تاع خبراء الحمد لله. يعني ما يعني جي كي كانوا il y a quelques années كي كانوا يقولوا لي خبير ما شغل je n'osais pas يعني نقول على روحي خبير باسكو شغل كنت نقول بلي مازال ما نقدرش نقول على روحي خبير. mais là quand j'ai intégré le groupe هذايا تاع Microsoft يعني regional directors اللي فيها احسن الخبراء اللي الاخر شغل جو فوا باللي يعني malheureusement we are underestimated يعني غير هنايا في الجزائر. يعني en général ما نحبش نهضر بهذه الطريقه بصح سي يعني صافي ça touche vraiment يعني le fait que يبعدوا لك من d'autres pays يقولوا لك félicitations parce que on est fiers de vous, félicitations parce que vous faites vraiment partie من c'est pas courant surtout فانت تعرف انه le domaine تاع l'informatique باش une femme elle s'impose c'est vraiment très difficile ça. Il faut vraiment avoir 3 fois le background تاع واحد naturel باش يقولوا عليها راكي صافا شويه. هذايا في التكنولوجي يعني we are leading في un domaine اللي même à l'étranger ما كانش بزاف الخبراء. et c'est pour ça justement يعني c'est كيما يقولوا من بين الاسباب اللي تخليني الان j'envisage de travailler avec des globally c'est هذا شغل le fait يعني شغل j'ai tout fait pour يعني lancer vraiment un projet منا بصح شغل c'est it's time consuming. يعني شغل الحاجه اللي تندار في نهار يديروها في 10 سنين. شغل دركا je commence vraiment à envisager هذا الاحتمال تاع travailler avec des sociétés internationales. العام اللي فات j'étais شغل I was a success story as a CEO of يعني une startup اللي تعمل في الدومين تاع AI. وهذا العام راح je vais présenter a session comme la première femme algérienne, africaine et arabe à avoir le titre de Microsoft Regional Director. شركات تاع اتصال qui peuvent faire de l'analyse في le domaine تاع data analytics.
احنا انا نظن وفاء، انا نظن ما وصلناش للبيج داتا في الجزائر. سي مازال ما لحقناش البيج داتا في الجزائر. بالك نو ماشي مازال ما وصلناش، بوتيتر كون با اونكور بري لا ديسيزيون دو مي كوميم. مثلا لا ديرنيير فوا يا يو شغل يا مثلا الحرائق اللي يا حرائق. Il y a des choses qu'on peut faire de l'intelligence artificielle pour localiser les endroits اللي فيهم des feux بالIoT بالanalyse تاع les images. Il y a des choses faciles, il y a des choses qu'on peut faire. انا ماشي نقولوا نهضروا كي تجو جايزين الميكرو تاعك يقول خير. نو سي با جي لا دي سا، مي يا بوكو دو شوز، يا بوكو دو شوز ا فير. مي شغل اصلا يفودرا كون ريفليشيس، يعني كون ادميت باللي سمارت سيتي ماشي معناتها كما قلتها واحد الخطره في كونت انا انفيتي. سمارت سيتي ماشي سي با دي سوكوب فولون. سمارت سيتي ماشي اطباق طائره. سمارت سيتي انك الباركينغ تعرف الباركينغ ولا فارغ ولا معمر. هذا ما كان. فوالا مثلا اولي تروح تروح حتى دير لا سيركيلاسيون 200 متر وتروح لاخر. عندك اون بلاك تعطيك لا ليست تاع لي باركينغ اللي فارغين. عندك اون بلاك تعطيك مثلا راك في لا سيركيلاسيون، عندك اون بلاك تقول لك بلي الطريق هذه الي اونبوتيي، تروح بلا ما تكون فاتح وانت تو كوندوي تفتح البورطابل تاعك تشوف اسكو تكمل ولا لا. عندك اون بلاك سينياليتيك تعطيك الطريق اسمها لا فوا التيرناتيف. يعطيك الصحه اللي جيتي معنا اليوم في مباشر سيليكون فالي في الفيديو تاعك. بيان سور الكومباني تاعك نديرها في الفيديو باش الناس تعرفها. بارك الله فيك. MTY انتليجنس سوفتوير. حنجوزها. عندك ويب سايت وفاء؟ وي. نجوز الويب سايت تاعك، نجو كيف السكرين تاع الويب سايت كيف في الفيديو تاعي. نقول لك شكرا جزيلا على الوقت تاعك. بارك الله فيك مراد، يعطيك الصحة. الله يسلمك. ماذا بكم تشجعوا مراد وبسكي في ان ترافاي هايل، وشاركوا في قناة مراد مباشر سيليكون فالي. ايوا، وعندنا كيف مخيم ريدي حيكون في سكيكدا، قسنطينة وبسكرة اللي هي البلد لافيل تاعك. مانيش عارف روح سيدي عقبه، مانيش عارف. ما من المدن اللي يكونوا قراب على الجامعة ماذا بهم يجيو عندنا، وممكن تشاركي معنا وفاء. افيك بليزير. جالي فو بروبوزي مي قلت بالك ما كاش بلاصه. لا كاين دائما بلاصه ليك وفاء، دائما. الله يخليك. افيك بليزير. دونك تو بليزير اي بور موا، سي شرف ليا انه نتلاقاو مع اهلنا خارج العاصمه. يعني سي سري فريمون ان اونور بور موا باش نتلاقى معاهم. شكرا جزيلا. كنت مع وفاء بنتركي اللي هي الله يبارك أول عربيا إفريقيا وجزائريا في اللقب، وكذلك رئيسة المنظمة العربية للنساء المتخصصات في مجال المعلوماتية، Arab Women in Computing. وإن شاء الله تكون عندكم موديل أو نموذج حي تاع المرأة الجزائرية اللي نفتخروا بها في الجزائر كانت أو في خارج الجزائر. نقول لك شكرا جزيلا. قعدوا دائما معنا في مباشر سيليكون فالي. ديروا لنا لايك ولا ما درتوش لايك الفيديو، لا عندكم دي كومونتير ابعثوا لنا فيدباك، وكذلك ما تنسوش ديروا سبسكرايب على مباشر سيليكون فالي قناه تاعنا في اليوتيوب. كذلك عندنا في تويتر الويب سايت مباشر سيليكون فالي .com، وكذلك على الانستغرام مباشر سيليكون فالي. كان معكم مراد مع الاستاذه وفاء بنتركي. نشوفكم في فيديو جاي. سلام.